كله قشطة عندي، على الحليب بياخذوه من yeah من الحليب. yeah. بس شو بيعملوا السوريين؟ حلوة الهوندا اللي مرقت، حلوة المرقت الهوندا. شو بيعملوا ب